اكثر صباح احبه هو صباح الخميس. قعدنا الصبح انا وعسوله حتى نسوي ريوق، فما لقينا ريوق قلنا نتريق اكلة ايام زمان اللي هي شاي وبسكت. هسه قولوا لي هم مجربين هاي الاكلة وهم ماكليها من كنت صغار لو لا؟ فمن وصلت للمدرسة عرفت ان المديرة كانت بالتربية، قلت خلنا نستغل الفرصة واصير بدالها مدير. طبعا صرت مدير لساعة واحدة. اتخذ دور. دائما من اطلع اسوي لك ايكال واروح. آه صايرين. كالعادة فتت للمطبخ المدرسة وما لقيت قهوة. حاليا بحث عن قهوة وما لقيت قهوة. عاشتك ام زهراء. ويدك. شايفين مدير لساعة واحدة يسوي قهوة؟ هذا اني صدقوني، واخذت دور المدير بحذافيره. وشغلة كلش مهمة أن نغسل الأشياء اللي سويناها بالمطبخ. الجو كان يساعد حتى أرش حديقة المدرسة، وأكيد إن شاء الله بالأيام القادمة راح أزرعها. هاك هذا القلم، هاك هاي طالعه. مستمرة. يلا علي تعال، عندنا اجتماع ضروري جدا جدا. بس هيجي؟ اي بس هيجي اطلع للبيت بعدين. ها؟ اطلع للبيت بعدين. لا. شيء لا انت سويتني okay.